يا الله، الله يرحم ابيك. ابوك عزيز علي وكان صاحبي. ابني، ما دام ال40 مال ابوك الله يرحمه، خلاص انا جايك بموضوع اليوم. اي، قول عمي. اكو ناس وايد تطلب ابوك دين. خوش، والناس جوني للبيت طلبوا بدين ابوك، قالوا حاكي ابنه. فليش ما توفي دين ابوك؟ الله يرحم ابوك، بعد راح دار حقه. ما عندي فلوس، منين اجيب وفاء العالم؟ بيع البيت، ما عندك فلوس؟ هذا البيت بيعه. اذا بعت البيت اني ووفاء العالم، ابوي يدخل الجنه؟ شوف، ان كان بالجنه او كان بالنار وهاي ما لها دخل، يعني اذا وفيت دين العالم وهو بالنار ما يدخل الجنه. عم اسمع، خلي ابوي بالنار ها وانا بالدار وخلينا. والله ما ادري شو حاكيك، اقوم اروح.